بسم الله الرحمن الرحيم. يا محمود يا معبود يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا حسيب يا بديع يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا ظاهر يا باطن يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا حنان يا منان يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا قاضي يا عادل يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا ديان يا مستعان يا وهاب يا مفتح الأبواب، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء، صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. ربنا أنزل
وأرسل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا محمود يا معبود يا وهاب يا مفتح الأبواب يا حسيب يا بديع يا وهاب يا مفتح الأبواب يا ظاهر يا باطن يا وهاب يا مفتح الأبواب يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مفتح الأبواب يا حنان يا منان يا وهاب يا مفتح الأبواب يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مفتح الأبواب يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مفتح الأبواب يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مفتح الأبواب يا قاضي يا عادل يا وهاب يا مفتح الأبواب يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مفتح الأبواب يا ديان يا مستعان يا وهاب يا مفتح الأبواب يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
سبحان الله عما يشركون شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا